السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتعلم مع بعض النهاردة ازاي نصلح المكنسة الكهرباء. مكنسة توشيبا 1600 واط طلعت دخان كده ومش شغالة. هنفتح ونشوف المشكلة في ايه مع بعض. لو أول مرة تشوف القناة اشترك فيها وفعل علامة الجرس عشان يوصلك كل جديد، وقلب في المحتويات القديمة علشان تعرف احنا بنشتغل في ايه وبنعمل فيديوهات على ايه. اول حاجة هنعملها اننا هنفك الوش اللي فكنا ده ونطلع نفك المسامير اللي في ظهرية المكنسة ونفك الغطا الكبير ده، هو بيبقى جامد شوية. نفك بحرص برضه عشان ما نكسروش، علشان في مسمار ماسك الوش اللي تحته اللي كنا بنفكه في الاول ده. بعد ما نطلع المسمار الوش هيطلع معانا بكل سهولة. هنفك الكابل ده او الفيشة دي من مكانها، وبعد كده هنفك اي مسمار يظهر قدامنا. هما مسمارين في الجنب، واحد هنا وواحد هنا، وفي مسمارين تانيين في مكان صعب ما تتوقعوش تحت المفاتيح دي، تحت المفتاح اللي بيلم السلك بتاع في الكهرباء بتاعها، وتحت المفتاح التاني اللي بيشغلها. هتفكوا المفتاح برفق كده من الجوانب، تكة من كل جانب، وتفك المسمار بتاعه. والافضل كمان تشيل السوستة اللي تحت المفتاح دي، تعينها في جنب علشان ما تضيعش ولا تقع منك. برفق خالص، ما تضغطش عليه من ناحية واحدة، يعني هتجيب من هنا شوية ومن هنا شوية لغاية ما يطلع معاك. حاول تبقى عارف مكان كل مسمار، علشان في مسامير طويلة وفي مسامير قصيرة، وممكن لو بدلتهم ما يظبطوش معاك. كده خلاص الجزء التاني طالع من المكنسة أو الطبقة التانية بتاعتها. فاضل بس تغليفة الموتور. هي مشكلتها طالما عملت دخنة، يا إما الكارتة الإلكترونية بتاعتها يا إما الموتور نفسه. فهي يعني العطل بعد ما فكيته الفيوز كان ضارب، قفلته عملت عليه قفلة وجربت الموتور اشتغل، بس مجرد انه يعدي عليه 3 أو 4 ثواني يبدأ يدخن. فدي كده خلاص شكرا، مش نافع. وطبعا لو اتلف هيرجع يبوظ تاني على طول، يبقى يتغير احسن بس بموتور اصلي هتجيبه من حد مضمون. تقريبا سعره 350 جنيه او اقل شوية او اكتر شوية، المهم ان انت تجيبه موتور اصلي. دي البوردة بتاعتها او الكارتة بتاعتها اللي بتاخد الكهرباء وتظبطها او توديها للموتور. انا عملت لها شوية اختبارات بالافوميتر لقيتها سليمة، وفي الاول لقيتها مش مطلعة كهرباء على للموتور، بس فحصت السلك لقيت السلك بتاع المكنسة في نهايته فيوز، غيرته وظبطت والموتور اشتغل ودخل. بس احنا كده هنغير الموتور على طول. هنفكه بقى ونفك الكابلات اللي راكبة وماسكاه، ونبقى عارف مكان كل كابل واتجاهه، علشان لما نجيب الموتور الجديد نعرف نركبه على طول. والافضل اننا يعني ناخد منه صورة مثلا، علشان يبقى معانا على طول وعارفين اتجاهه وتركيب كل حاجة بالمظبوط. والافضل اكتر ان انت تعمل تصوير فيديو وانت بتفك المكنسة من اولها لاخرها، علشان ما تلخبطش معاك وتعرف تقفلها كويس، ما تقفلش حاجة بالغلط او ما تقفلش حاجة مكان حاجة. ده الموتور الجديد زي ما قلنا، هو بالظبط الموتور التاني ما عدا حاجة واحدة بس،
هنشوفها دلوقتي وهنعرف نتغلب عليها ازاي. السلك الابيض ده كان على اليمين معانا، والازرق الناحية التانية، وخلاص كده. هنعمل تجربة ليه في التشغيل ونتأكد ان هو شغال. والقطعة الإلكترونية اللي طالعة منه دي هنربطها، المفروض انها بتتربط بمسمار، بس الموتور الجديد مفيش فيه مكان خرم للمسمار من ورا في ظهريته، لكن الخرم بتاعه معمول من فوق فمش هتنفع معاه. لكن هنربطها بسلك كده بطريقة سهلة مفيش فيها أي صعوبة، ونجرب الأول الموتور كده علشان نتأكد إن هو شغال معانا ومفيش فيه أي مشاكل خالص، ونجربه فترة علشان برضو نبقى متأكدين إنه مش هيعمل زخمة زي التاني. بعد كده بقى المفروض هنبيته في مكانه، ونبقى عارفين مكانه بالظبط علشان يبقى مثبت كويس. دي بقى اللي مش هتعرف تركبها لأن فتحة المسمار معمولة من فوق وهي المفروض من تحت، فهنربطها بسلك كده بدل ما نجيب شنيور ونخرم في الموتور. اهو هنعدي بس السلك من تحت كده، حتة السلك شعرة بس يكون كذا شعرة في بعض عشان تبقى جامدة شوية، ونعديها من أي مكان هنا ونشد عليه. بلاش تربطه بأي حاجة قابلة للاشتعال علشان ما تتقطعش بسهولة، إنما السلك كويس، والسلك تقشره ما تربطوش بال... بالجراب اللي بيبقى عليه. وتقص الجزء الزايد منه وتقفل تقفيلك، جرب بعد ما تقفل. وحتة السفنجة دي برضو هي مش ضرورية، بس يعني ايه وقاية شوية علشان تقلل التراب اللي داخل على الموتور من جوه. تقفل بقى الغطا اللي على الموتور والكارتة بتاعته دي. وتعدي كابلاتك كلها في الأماكن اللي بتعدي منها علشان ما يبقاش فيه سلوكة مايلة على حاجة وتتقطع أو يبقى مضغوط عليها. بعد كده نركب الغطا اللي ماسك الموتور ونتأكد ان السلوك بتاعته معدية، بيبقى فيه فتحات كده علشان الكابلات تعدي منها من غير ما يبقى مقروص عليها في الرباط، عشان تربط براحتك والموتور يبقى ممسوك بقوة وإحكام. والبكرة دي برضو تبقى مثبتة كويس، والموتور تحركه قدام ورا كده عشان تظبطه في مكانه بالظبط قبل ما تربط مساميرك، او حتى قبل ما تشد عليها. ممكن تربط بس ما تشدش عليها غير لما تتأكد ان الموتور راكب معدول ومظبوط تمام التمام. ربط بقى مساميرك. الكفر بتاع الموتور ده له 4 مسامير، ربطهم واحد بواحد كده وما تقرصش عليهم غير لما تربط كله، وتركب بقية الأجزاء بتاع المكنسة واحدة بواحدة. كل واحدة تركبها، لو ليها مسامير داخلية تربطها قبل ما تركب التانية علشان ما تلاقيش نفسك هتحتاج تفك تاني. ربط المسامير اللي تحت المفاتيح، وبعد كده ركب المفاتيح، بس ما تنساش تركب السوستة بتاع كل مفتاح في مكانها علشان المفتاح يعرف يرد معاك، ما يبقاش على الفاضي.
ركب بقى المسمارين اللي في وش اللي تحت الايد على طول دي. بعد كده هنركب الجزء الكبير ده. لو رفض يركب معاك او ما كنتش عارف تركبه كويس، هتفك الجزئية التانية اللي ورا دي، يعني الجزئين بالغطا بالكامل اللي هما لونهم نبيتي دول، هتفكهم وتشبكهم في بعض، لانها بتبقى شديدة جدا وصعب تركيبها الى حد ما. انا خفت عليها تتكسر ففكيت التانية وشبكتهم في بعض، وهبيتهم مع بعض الاتنين على طول. كام خبطة كده هيقوموا بايتين في مكانهم هما الاتنين بالظبط. ونتأكد ان كل الاحرف داخلة في بعضها كويس، وكل حاجة بايتة في مكانها مظبوط، مفيش حاجة خارجة بره. كده تقريبا يعتبر خلصنا. فاضل بس التشطيبات بقى الخفيفة اللي جوه بعد الغطا ده، ودي موضوعها سهل، مش محتاجة اي مشكلة خالص، وانت كده كده هتعرف تعملها. وجربنا المكنسة برضو بعد ما قفلنا علشان نتأكد ان هي تمام التمام. ما تنساش بقى لايك للفيديو واشتراك للقناة لو ما كنتش مشترك، ولو حابب تفيد حد غيرك اعمل شير للفيديو او ابعته لاصحابك علشان يتعلموا يشتغلوا في حاجتهم بايديهم. والى اللقاء في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.